الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله مولانا العظيم. ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، نفتتح على بركة الله هذه الخيمة الدعوية للصلاة، ونرجو من الجميع بإذن الله تعالى، بدون أن نعطل أشغالكم، بارك الله فيكم، أن تعطونا آذانكم وقلوبكم. نسأل الله تعالى الرجاء والتوفيق في هذه الخيمة التي نفتتحها على بركة الله بجملة من الأعمال، من بينها بعض المسابقات، من بينها درس يتعلق بالصلاة، من بينها أيضا توزيع بعض الكتب التي تتعلق من الصلاة، والله نسأل التوفيق. ما راح أخليها، ما أخليها إلا صلاتي، ما أخليها إلا حياتي اللي فيها. يقول الله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. لما أنعم الله تعالى علينا بالنعم، فكيف نحن لا نشكر الله تعالى على هذه النعم؟ قيامنا بالصلاة هو شكر لله تعالى، هو شكر لله تعالى. السيدة عائشة تقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أنت غفر لك ربك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، ومع ذلك فأنت تقوم الليل. انظروا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقول؟ يقول: أولا أكون عبدا شكورا؟ بمعنى أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما يقوم بالصلاة إنما هو يشكر لربه، هو شاكر لفضل الله تعالى. لو نفترض البذرة الطيبة هي التي نسعى إلى أن ندغدغها لنجعل منه مصلي بإذن الله تعالى. اعتبر يا أخي المسلم، اعتبر يا أخي أن هذه الدنيا ساعة فاجعلها طاعة، والنفس طماعة فعودها على القناعة. الدنيا ساعة فاجعلها طاعة، والنفس طماعة فعودها على القناعة. شهر رمضان، بادروا بالصلاة، فإن في الصلاة فلاح، فإن في الصلاة فلاح. ثم احذروا، احذروا عقوبة تارك الصلاة، احذروها قبل فوات الأوان. نحن لا نمتلك أعمارنا. شكون فينا ينجم يعرف اللي هو بعد درج شنو باش يصير له؟ لو عرفنا ذلك، اسألوا أهل القبور لو يتكلمون، قولوا لهم: ماذا حملت معكم؟ اسألوا المسنين الآن، قولوا له: شنو عديت في حياتك؟ سوف يقول لك مجرد بعض اللحظات. لنستغل هذا قبل فوات الأوان. عاودنا. كم عدد الصلوات في اليوم؟ خمس. أحسنتي، أوه شكرا. ما اسم أول زوجة للرسول صلى الله عليه وسلم؟ خديجة. أحسن. هي بالفوز كده. شكون قال؟ هيا خديجة. كي ما تصليش بيها الصلاة هذه تبطل الصلاة، ما تقبلش. ترجع فيها، ما ترجعهاش. الحمد لله. شنو هي سورة شنو الحمد لله؟ اسم السورة. هيا شنو هي السورة حاجة؟ عليها المرء يوم القيامة. أول عمل الصلاة. صحيح تعرف. عتر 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 ولا يصير. بسألك سؤال، إلى أين هاجر النبي صلى الله عليه وسلم؟ من مكة. من مكة إلى أين؟ مدينة منورة. مدينة منورة. لا. فين بتروح؟ اخر قرار. فين بتروح؟ آخر قرار. هو الجواب صحيح. لا سؤال آخر، وش كان اسمها؟ ايش كان اسمها في عهد النبي عليه الصلاة والسلام؟ ولا نحن نقوم بالوصاية عليكم، وسوف نصبر ونستمر على أنه بعض مخيانا نجيو من الدول بتاع مثلا ويلفت علينا وجهه. احنا راهو ندعوك للصلاة، نحن ندعوك إلى الصلاة، نحن ندعوك، احنا نحبوك راهو، ومحبتنا فيك والله محبة، ما نحبوكش تتعذب، ويا أختي نحن ما نحبوكش تتعذب، واحنا رانا مناش مانعين زادة، مناش نسكر واحنا على انفسنا، على الله سبحانه وتعالى. نحن خطاؤون ولكن نحن نتناصح الان، نحن ننصح في بعضنا. اللهم يا رب احفظنا فوق الارض واحفظنا تحت الارض واحفظنا يوم تعرض عليك اعمالنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يحملون كتابهم بيمينهم ولا تجعلنا ممن يحملون كتابهم بشمائلهم. اللهم يا رب اغفر ذنوبنا، اللهم اجعل خير ايامنا يوم نلقاك وانت راض عنا. وفي خاتمه هذا الدعاء فاننا باسمي حقيقه الخاص وباسم شباب حركه النهضه فاننا نهنئكم بقدوم شهر رمضان المعظم. نتمنى لكم من كل قلوبنا، نتمنى لكم الخير، ونتمنى ان نجدكم ان شاء الله من رواة المساجد. بارك الله فيكم وسامحونا اذا عطلناكم ربما في بعض شؤونكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.